السلام عليكم الاخوان، بونجور غاتوس، مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش نشوفوا كينتي نتاع غدا جودي لو 18 مارس 2021 اللي غيكون في رينيون 1 كورس 1 ا 13h50. دونك 32000 ديال الاورو، 2450 مترو. عندنا 13 بارطون، دونك جايبين واحد الخمسة د العودان هنا رونطري مجارينس مي راه ما غنشوفو لا لي رونطري لا لي والو. دونك غادي نلعبو باش ما جات اللي عطانا راه حنا غادي نحطوه، حيت ضروري خمسة د نوامر رونطري ما يجي منهم شي واحد. دونك قبل ما نكومونسيو كاينتين تاعنا تاع غدا الخميس، نشوفو تاع اليوم شنو عطيناكم كفافوري 12 14، وعطيناكم كاوتسايدر واحد 11. دونك كانت هي لا باز ديال ديزورد، كاتوكار 8 2 3، دونك جات 2. اتونسيون 10 16، دونك حتى اللي لعبوا ماكاك راه بالاكس راه كلشي بونيس 3 والديزوردر نتاعو. دونك بصحتكم الاخوان. كيبقى هذاك كينتي للنسيان داز ومشى. دونك شوفوا نتاع غدا وراه ما خلص ما دار والو، يعني لورد ديالو كان هو كلشي. هذاك الكينتي تاع اليوم. دونك نشوفوا ديال غدا. اون كومونسيو افيك لو نيميرو 1، سي اورا اس ال. لونترينور سي جون ميشيل بازار. دونك هو راه ما كاينش، جايب عاود ديالو عطيه لهاد كونغارد فيميلا دو 5 ديفيري دو بوستيريور، عندها تروازيام كاتريام في لا ميوزيك نتاعها. دونك لوتوستار 2100 متر مزيانه. بالنسبه لي هاد الان غادي ناخذ لكم غدا ك اوتسايدر. دونك لو نيميرو 1 outsider, et on continue avec le numéro 2, c'est Aguacat. Donc l'entraîneur Kyotola, le driver Jean-Philippe Monclin, il n'est pas déféré. Donc distance c'est 4e arrêté, 7e 4e 2e عنده في لا ميوزيك هاد العود. كيبقى مديستانسي مع لو نيميرو 1. دونك خاسر مع الغاسمان ومشى فافوري عليه. دونك بالنسبه لي هاد لو نيميرو 2 مغاديش نقتلو في خطره وغناخدو لكم في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 3, c'est Gaspard. Donc l'entraîneur David Thoman, le driver Thoman CL. Donc غيمشي في لاكورد، انا قلت لكم لاكارت عنده في لا ميوزيك 5e 2e. ندخلو نشوفو المزايا والخصائص ديالو شنو داير هذا كاسبار صراحه راه عاود مزيان. كيبقى خاسر مع كاليبيت. دونك شكون هاد كاليبيت اللي غالبو 5. دونك بالنسبه لي هاد 3 كاوتسايدر تا هو غادي ناخدو لكم غدا. Et on continue avec le numéro 4, c'est God Moko. Donc l'entraîneur Gop, le driver Bourgeois, déféré des 4. خاسر مع كاليبيتو غاسبار، هنا مع غاسمان و غودمان. دونك بالنسبه لي هاد لو نيميرو 4 نقدر ندوزو غدا في الكينتين تاعنا ونشوف لو numéro 5, c'est Gaëlipet Pierre G. Donc l'entraîneur Théo Deval Destin, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4. كتبقى فيميلا دي 5 عندها 2e 8e 5e 4e في لا ميوزيك نتاعها. دونك ما خاسره ما حتى شي عاود في هاد الكينتي، و غالبا غاسبار اي غود موكو. دونك بالنسبه ليا غدا كفافوري صحيح لو نيميرو 5. Et on continue avec le numéro 6, c'est James D. Plessis. Donc l'entraîneur Philippe Boutin, le même entraîneur, le même driver. كيبقى en garde de 5 ans, 2e premier في لا ميوزيك نتاعو. باقي ما دايرش الدخله هاد العام.
دونك ما جاريش من 15 في شهر 11. هنا غالب غالي بيت. كيبقى هاد العود بالنسبة ليا نشوف هاد غالي بيت اللي مشى معاه هو 5. دونك حذاري ثم حذاري من الهاد لو نيميرو 6 غناخدو لكم كاخر طوكار غير حيتاش رونطري. كون ما كانش رونطري غنقدر نلعب به في لاباس. اي اون كونتيني افيك لو numéro 7. Donc le numéro 6 c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 7, c'est Gondole de Blary. Donc l'entraînement de Sébastien Garato, de faire des 4 et de terrer, un de 8e premier, 3e premier, 3e في لا ميزيك نتاعو هاد رقم 7. دونك كيبقى خاسر مع غرازيال ورابح غالي بيت اللي هو 5. خصنا نشوفو هاد غرازيال شكون هي رقم 9. دونك بالنسبه ليا هاد غوندول دي بلاي كواحد طوكار حدا 6 رقم 7. Le numéro 7 c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 8, c'est Gauche des Holbet. Donc l'entraîneur Prat, le driver Ali Prat, déféré des postérieurs كيبقى هاد العود. دونك عنده في لا ميزيك ديستانسي 3e 2e et 7e. بقى مشى طوكار مع غوندول وهاد الكاتيجوري و ديستانسا. دونك هنا غلبو غاسمان و الغودمان. بالنسبه ليا غدا مع هو رونطري نحيدو ونشوف رقم 9 سي غازييلا. دونك ديفيري دي 4 فيميلا دو 4 عندها 7e 6e 0 8e 7e et 9e في لا ميزيك نتاعها. دونك بالنسبه لي رابحه هاد غوندول وخاسره مع جاي برينت و غاسمان. خصنا نشوفو شكون هو هاد جاي برينت اللي هو 13 كيضرب هاد الناف. دونك هاد الناف ندوزو و نشوف لو numéro 10 c'est Eric de L. Donc l'entraîneur Malkovich, déféré de intérieur, mal de 5 ans, aidé Alain Lamy, 0 4e 6e 9e 8e في لا ميزيك نتاعو. دونك جاي رابح هاد الغودمان بوحدو هو اللي في لا لين ديالو. دونك شكون هو هاد غودمان اللي هو 12. دونك هاد العود تا هو كيبقى ديال حذاري ثم حذاري منه. وغادي ناخدو لكم في لاكوتي طوكار حيتاش رونطري. يعني هادو 3 العودان خديناهم طواكر 3 بهم رونطري. يقدر يجي شي واحد منهم ولا جوج. دونك 3 نيميرو رونطري تخاف منهم ب3 بهم. Donc le numéro 10 c'est un troisième tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 11, c'est Gasman Dissa. Donc Gasman Dissa, l'entraîneur c'est Marie Shea CH. Donc le driver Lagadek كيبقى mal de 5 ans. عنده 9e 8e 4e 8e et 2e في لا ميزيك نتاعو. دونك ندخلو نشوفو المزايا والخصائص ديال هاد العود. كيبقى خاسر مع غاي برينت و غودمان. دونك هادو عودان كيبقاو احسن منه. غاي شي حاجه هو 13 و غودمان هو 12 كيبقاو احسن من ال11. دونك بالنسبه لي ندوز ال11 ونشوف لو نيميرو 12 سي غودمان تيرغو. دونك ديفيري دي 4 لونترينور فرانك 1 لو درايفر فرانك 1 عنده 2e 7e في لا ميزيك نتاعو اي 6e و واحد 6e في المونطي. دونك بالنسبه لي هاد العود كيبقى خاسر مع غاي برانتون غاي برانت و غاسمان و ايريك. بالنسبه لي هاد 12 ما نقتلوش وغناخدو لكم ك troisième outsider. Donc le numéro 12
c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le continue et terminer notre quintet avec le numéro 13. Donc le numéro 13 c'est Guy Printemps. Donc l'entraîneur Klein, le driver Alexei Abrevar, troisième, premier, deuxième, cinquième في la musique نتاعو et واحد البروميي. دونك هنا رابح جودمان، ما خسر ما تسيعود من هاد الكاتيجوري. هنا كان ديستانسا، دونك هاد الكورسة ما يحسبوهاش ليا الاخرى لي ديستانسا فيها، و 13 غادي ناخدو لكم ك دوزيام فافوري. دونك النومرات اللي تم الاختيار ديالهم الاخوان، عندنا 5-13 كفافوري، كاوتسايدر 1-3-12، كتوكار 10-7-6. اتونسيون رقم 2 توجور. هادو هما النومرات اللي خدينا. Pour les étrangers, à la côté favori c'est 5-13, à la côté outsider c'est 3-1-12, à la côté tocard c'est 10-7-6. Attention le numéro 2. Donc bonne chance à tous et à toutes et merci. هادو هما النومرات اللي خدينا. دونك ما تنساوش الاعجاب بالفيديو ديالنا وتفعيل الجرس. كنتمناو كلشي يقدر يتخلص معنا غدا، والله يعاونكم الاخوان. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاخوان ديالكم، راه ما كتبارطاجيو وما كديروا والو، ما كرهناش. تعاونوا شويه القناه الى بغيتو، والله يعاونكم الاخوان.